صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. وكي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وكي دايرين مع هذا البرد؟ وكنتمنى يا ربي يبعد علينا هذا البلاء ان شاء الله وترجع الامور كما هي، وهذا الشيء اللي كنتمناو اخوتي المشاهدين. واليوم بغيت نشارك معكم الصالون ديالي، بغيت نقادو ونشطبو ونصيبو. ولكن هاد القضيه اللي ما كتعرفوش اخوتي المشاهدين، ملي كنبغي نشطب او كنبغي نقاد الصالون كنحيد لاباري ديالي. ما يمكن لياش نلبس لاباراي ونجي نصيب، ضروري خاصني نحيد لاباراي ونقاد الصالون ديالي ونشطبو ونصيبو. وهذيك الساعه عاد كنلبس لابار ندير داكشي اللي واقف. ودابا خوتي ها هو غادي نسوس معاكم هاد الغبره بحال هكا. ها هي المخاد كتكون فوقهم الغبره. ها كنقادو المخيدات ايوا هانتوما خوتي المشاهدين معايا. هانتوما خوتي المشاهدين معايا. هانتوما خوتي المشاهدين، خاتكم بحال هكا امينه. ملي كتبغي دير بحال هكا سمحوا لي خوتي المشاهدين، طاحوا لي التقاشر كيما عليش غادي يبرسطوني. اللهم نحيدهم حسن. ودابا غادي نمشي نقاد الجهه الاخرى حتى هي معاكم خوتي المشاهدين. وهانتوما معايا نقاد هاد الجهه حتى هي مقاده هي. حيت الطلامط حرشين ضروري كتلصق فيهم الغبره، هانتوما خوتي المشاهدين هاكا هانتوما معايا. ودابا غادي نمسح هاد الطابله طويبله. خاصني ضروري نمسح الطابله، نمسحها، نحيدو هاد التيليكوموندات ونديرو نقايطه جافيل ونمسحو الطابله ديالنا. جافيل كيحيد الميكروبات، كيحيد كلشي تيحيدو خوتي المشاهدين. ضروري الطابله خاصها تمسح ضروري. انا قلبت عاوتاني الشيفونه ومسحت من الجهه الاخرى اللي ناشفه، فهمتوا؟ باش ما تبقاش، باش ما تكون الطابله ديالي ناشفه. ولكن جافيل راني خلطته مع شويه الماء ماشي بوحدو، فهمتوا اخوتي المشاهدين؟ ايوا. ودابا نقادو الطويبله ديالنا. ها هي نرجعوا هاد المشاور ديالنا هنا. ها هو ونحطو التيليكوموندات. ها هي. ودابا خوتي المشاهدين بقى لينا التشطاب. خاصنا نشطبو يا خوتي المشاهدين. شطب هاد الموكيط. تقاشر خوتي المشاهدين كيطيحوا ليا وكنضارب معاهم حيدتهم، كيبقى يطيحوا ليا من رجليا. مع دابا البرد ما كنخليش رجليا لا تقاشر لا حيد تقاشر تنبرد. كنبرد اخوتي المشاهدين. الموكيط كيشد الغبره بزاف اخوتي المشاهدين، كيشد الغبره.
خوتي المشاهدين دابا غنكمل معكم الشطاب وما تزابيوش وبقاو معايا تنوريكم الصالون كيفاش تقاد. فهمتوا يا خوتي المشاهدين؟ هانتوما خوتي المشاهدين دابا انا غنكمل الشطاب. غادي ناخذ هذه الكراسه اللوحات بحال الصلايه ديال الزربيه وغادي هاد الكراسه نحلهم. واخا يدي مخصنيش ندير هاد الحركه كيما عندي ما ندير. غنمسحوهم شويه جافيل مع بيضين غير كيتوسخوا دغيا التسويت كيتوسخوا ديما كنمسحهم. واحد من الاحسن ما يمشيش الحاجه البيضاء واخا تمسحيها واخا ما عرفتش ديري ليها. كنتسكيهم بحال هكا كنكب جافيل هكا كنمسحو. عرفتي البلاصه كحله ما فهمتش والله الا ديما تنغسلهم دائما. ودابا درت لهم عير مسيحه الجافيل وصافي. اللهم العمش ولا العمى نقصوا عليهم شويه. تنكون كنصب ان شاء الله في طواليط ونضرب لهم واحد الفركه مزيان. دابا مسحنا هذا نزيدو حتى هو حالته حاله. شوف كيطلعوا الدراري برجليهم بغاو يجبدوا شي حاجه ولا هذا ومع الابيض دغيا كيتوسخوا. قبلوا عليا خوتي المشاهدين. شات اليوم معاكم عير الروتين ديال الصالون حيت الروتين ديال الصالون بقى فيه شحال شطبيت مسحيت قاديك. ايوا هادشي اللي كاين يا خوتي المشاهدين. قلبوا عاوتاني هاد الكرسي بحال هكا ونديرو عاوتاني قطيره ديال جافيل ونمسح. كان عندي داك البرودوي اللي كنمسحو بيه نمسح بيه الكراسه نمسح بيه التلفازه البوطه كلشي. تقاده ما بقاش عندي تنشريه. ايوا درنا عير جافيل ها هو شتي. بقاو معايا خوتي المشاهدين ما يطلعش ليكم الدم. فهمتوني؟ راكم عزاز وغاليين. وانا خوتي المشاهدين نتوما راه عائلتي الثانيه وانا كنشارك معكم كل شيء. هذه هي حياتي كيفاش انا كنجمع الدار ديالي. ما نقدرش نجمع الدار ديالي وانايا لابسه لاباراي ما نقدرش. دابا خوتي المشاهدين غادي نجبد هاد المجيمر. هذا راه عام مجيمر وحاطه انا بحال الديور. زوين هاد المجيمر زوين كيتفصل خاطر هرسوه ليا الدراري. زوين كيطيب داكشي رفيع. ما بقيتش فين نحطو حاطه هنا دايره بحال الديكور كتحاطه فوقو طاجين زوين. الساعه داك الطاجين دفعنا السداري هو يطيح تهرس الدلباس. ايوا قلت اش غندير نحطو هاد المحيبق. ايوا صافي. وهادشي اللي كاين اخوتي المشاهدين ها هو. نتوما نديرو بحال هكا الغبره كطير ديال الطابيه. ها اخوتي المشاهدين سير بلاصتك هنا كان دايما زوين وخصو داري ما كيخليو حتى حاجه.
نحط الطابيه هنا تنسالي وتشطب ان شاء الله. ديما جبت الموكيط راه كتكون الغبره، كتكون الغبره. ها واحد الغبره طارت لي هنا مشتها. عندي واحد الشارجون في لاكور كيدخل لي الغبره بزاف، كيدخل لي الغبره بزاف في الصالون. ديما خاص القناه حتى هما يتجبدوا، الا شطبنا على الوسط ما شطبناش القناه شي ما درناه. انا الشطيبه ديالي ما نعاودش لكم كيفاش جايه، راه شطبت لكم بحال الجفاف في الدار. كنورك على باب الشطابه. نحطوا هاد الكرسي هنا، نحطوا هاد الصلايه هذه هي بلاصه. ولا انت مسحتها مع ميني مسحه، ما وركش اليوم زعما بيدي، والله ما وركت اليوم بيدي حتى يدي فاتحه لا ما نقدرش نورك والله. لا ميني مسحه وخرجوا والله الا خرجوا. هاد الحواشي تا هما يتشطبوا راه كيشدوا الغبره، شتيهم الحواشي تا هما كيشدوا الغبره، تا هما كيشدوا الغبره. دابا خوتي المشاهدين ما تمشيو فين، غادي نلبس لاباري ديالي وغنكمل الشطاب من لهنا، وغادي نوقف باش نشارك معكم نمسح بلاصه التلفازه حتى هي ضروري خاصها نضرب لها واحد المسيحه. وما تزابيوش راني كنشوف اللي كيبقى معايا واللي ما كيبقاش، عاودني منكم. ايوا دابا خوتي المشاهدين لبس لاباري ها هي ورانا وقفت، وها العكيكزات هذا يخطيو عليا، هادو هما رجليا. الحمد لله والشكر لله. اللي عنده صحته مضرب وشكرو. الناس عندهم صحتهم كيقولوا خاصنا وخاصنا وخاصنا وخاصنا، وحنا بغينا على صحتنا صافي. اللي عنده صحه، اللي عنده صحته عنده كنز في الدنيا وما حاش بيها. ودابا خوتي المشاهدين حنا غادي نمسحوا دابا، غنمسح معاكم التلفازه ها هي. مسحوا التلفازه يوميا، كنمسح التلفازه. خاص كتعرفوا خوتي المشاهدين، ما كتعرفي الغبره منين كتجي. ها ما توركوش عليها بزاف، غير شويه وتكون شيفونه رطيبه ماشي شيفونه حرشه، باش التلفازه الجاجه ديالها ما تجرحش ليكم. فهمتوا خوتي المشاهدين؟ ونمسحوا هاد الديكورات تا هما، ها هما تا هما نمسحوهم، نمسحوهم تا هما، تا هما معليهمش الله، تا هما نخليوش مساكن بلاش، ما نمسحوش شي ونخليو شي. هاد الديكورات ديال راسو والبارح عاد غسلتو، ونمسحو هاد البلاصه ها هي، حيت كتكون الغبره ضروري ديما كنمسح. عرفتو يكون قارب لكم كاميرا نلقي هادشي هنا، انا ما كنحملش الغبره. انا خوتي المشاهدين ما مشيت للسبيطار درت العمليه حتى خممت داري وصيبتها وقاديتها وقلت باش نجي تكون نقيه نظيفه، حيت ما تنبغيش الدار تكون مرونه، نبغي الدار تكون قاده. واخا يبقى يخبط فيا عرق ضروري خصني نجمع الدار، ميمكنش شوف الدار مسخه ونبقى نشوف فيها. هذا هو طبعي. اللي بحالي يكتبوا لي في الكومونتير قولوا لي بحالك لاله امينه. ايوا ها نتوما يوميا ما كتكونش عندي الغبره بزاف، يوميا ما كنمسح الغبره، يوميا كنمسح الغبره ما نخليهاش. هانتوما اخوتي المشاهدين شوفوا الصالون ديالي، شفتوا الصالون ديالي ها هو، شوفوا الصالون ديالي دابا ها هو. دابا جمعتو قاديتو شطبتو، راه هادشي يوميا تنديرو. مازال ما شاركش معكم الفراش ملي كينوضوا الوليدات للمدرسه، مره اخرى ان شاء الله شاركت معكم عاد الشطاب والمسيح صافي. هادشي اللي كاين.
وقبلوا عليا خوتي المشاهدين، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم من واحد السيده من ذوي الاحتياجات الخاصه. راحنا واخا مرض الحمد لله راحنا كنشقاو، راه كاع المعاقين واخا مساكن كيكونوا مرض ويكونوا واخا ولو تكون ناقصه فيهم اي حاجه ضروري حنا كنشقاو بحالنا بحال الصحاب. اي حاجه كنديروها الحمد لله والشكر لله، الحمد لله ونشكرو. وكنتمنى هذا الفيديو خوتي المشاهدين يعجبكم، وبغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو. الله يجازيكم بالخير باش القناه ديالي ان شاء الله تكبر بيكم بفضل الله سبحانه وتعالى. بغيت القناه ديالي بغيت حتى هي تكبر ان شاء الله، وملي تكبر ليا ان شاء الله تنعاون بها راسي، وهذا وعد مني. حتى انا ان شاء الله الا كبرت القناه ديالي انا غادي نعاون بها الناس، ولكن غنعاون بها الناس اللي من ذوي الاحتياجات الخاصه. ما غاديش نكذب عليكم، من ذوي الاحتياجات الخاصه اللي هما دوك الناس مساكين اللي كيحسوا بمعاناه، خاصهم الدواء، خاصهم ليكوش، خاصهم لاباراي، خاصهم البيكيات، خاصهم بزاف د الحوايج. كاين كيكون مريض خاصو مسكين الدواء، خاصو بزاف د الحوايج. وكنتمنى ولكن اخوتي المشاهدين بكم وبيد الله سبحانه وتعالى قناتي بكم باش غادي تطلع، وكنتمنى القناه ديالي تطلع ان شاء الله. وخوتي المشاهدين الله يجازيكم بالخير والله يرحم لكم الوالدين. بارطاج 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 بارطاج، والله يشافي كل مريض، واللي عنده شي غمه الله يفاجئ عليه، واللي كيتمنى شي امنيه يا ربي تحقق ليه. ودابا وكنشكركم اخوتي المشاهدين على الكومونتيرات الزوينين اللي كتكتبوا لي بحالكم، اللي كيزيدوا يشجعوني ويحفزوني. كنشكركم بزاف من الاعماق القلب ديالي. اختكم امينه راه كتموت عليكم كاملين وكتحماق عليكم كاملين، راه نتوما هما الاسره ديالي الثانيه. نتوما فيكم اصدقائي، فيكم صحاباتي، فيكم ميماتي، فيكم خالاتي، فيكم كل شيء. لا يخطيكم عليا. ودابا اخوتي المشاهدين غنقول لكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، وكنحماق عليكم كاملين الى فيديو اخر ان شاء الله. باي باي، مع السلامه.